ايا اهلا بكم، ان شاء الله تكونوا bien. اليوم نديروا البنه دي كل، شوفوا كيما هي تكتك في ال four. Crumble aux pommes، crumble aux pommes يهبل بنين والله meilleur، يتخدم في وقفه يعني 10 minutes، 15 minutes وانتم فاريينها. دركا وقت التفاح، جيبوا كمية من التفاح، 6، 5، 8. انا درت 8 صغار شويه، كل واحد يدير حسب عدد افراد العائله، حسب ال moule. يعني درت 8 تفاحات، قشرتهم بالطريقة اللي شفتوها، قصيتهم des dés. كي قشرتهم حطيت لهم، عصرت عليهم القارص باش ما يكحلوش، ومن بعديكا حطيتهم في المقله. شوفوا les dés تاعي ما يكونوا رقاق ياسر صغار، يعني ما يكونوا كبار ياسر باش ما يدوبش و même temps يجي سوا سوا. بالطريقة هذه حطيتهم في مقله، زدت عليهم زوز مغارف كبار تاع زبده، 4 مغارف سكر، سكر بني، شوي قرفه، شوية vanille وعود تاع قرفه aussi. خليتهم في المقله à petit feu حتى نولات لي داك السكر يولي لكم كي الكراميل والتفاح تاعكم يدبال هكا. كي يولي كيما هكا نحيوه، حطوه في ال plat اللي يدخل الفرن. نروحو درك نوجدو la pâte، la fameuse pâte de crumble. نحطو هي نسحقو 150 غرام فرينه. انا هنا نقصت شوي الفرينة وزدت لها 50 غرام تاع poudre d'amande. تقدروا ديروا اي نوع تاع مكسرات ولا ما ديروش. نزيد لها وش يا ربي وش نزيد لها؟ زدت لها 100 غرام تاع سكر بني. كيف كيف نخدم غير بالسكر البني هنا، ديروا ابيض ولا بني ما يهمش. رشه ملح، ونزيدو 120 غرام تاع زبدة مقصوصة des dés كيما شفتوا. Bien sûr نزيدو لها تاني شوية vanille ونديروها غير بصوابعنا بركة حتى تحصلوا تجي مفترشه كيما هكا. نحطوها فوق داك ال pomme، نحطوها في ال four 160 درجه مئوية واحد 20 دقيقة هكاك. المهم كي تولي اللون ده كيما هكا تخرجوها والحق crumble كي مكة وريحة القرفة دايرة حالة وال vanille لازمت له تشعلوا له شمع. Eh oui، ونديروا فيها قاعدة لوزي وتجيبوا تقصوا طرف. شوفوا ديك البنة كيف ما هو يتكل. في الحق في les restaurants يحطوا boule de glace à la vanille، انا ما نحبش les glaces فيه، déjà هو حلو تزيد les glaces c'est trop. تقدروا تشوفوا كيف ما شوفوا هنا ولا تقدروا ديروا ديال الكراميل هذا، c'est très très bon. هذه هي meilleure façon. انا درت معاه شوية chicorée شربتها معاه وشوفوا كيف ما يجي. ان شاء الله يا ربي تجربوها la recette البنينه ديا وتكتبوا لي في les commentaires.